واش بيبيشو؟ صح عيدك. الله يسلمك، صحة عيدك، كل عام وانت بخير. يسلمك، عيد ça va؟ كي دايرة لاباس؟ لاباس وانت؟ والله الله غاية. ذبحتي اليوم ولا واش درتي؟ اه. ذبحتي اليوم ولا شريتي اللحم ولا واش درتي؟ هاك تعرف نشرو حنايا، تعرف وين نذبح انا، نذبح هنايا يجي شكون بيا. والله لا c'est vrai، واه لا والله هنايا كاع وكاين واحد السيد هنايا ساكن شوية على برا، والله كاع يذبحوا عنده. انا رحت مع صاحبي ذبح عنده اليوم. ذبحتو؟ صح. نقول لك حاجة، بالك بلي كاينه حاجة بزاف ما يعرفوهاش السيد المو. ايه. هما حاسبين ذبيحة تاع شي لحم وكول، حاسبين اللي هي تاع شي لحم وكول، وهي حرام على بالك. خاص لازم تقاضى تروح l'abattoir اللي عنده، هاني نقول لك. واش كاين اللي عنده ولا شي غير لحم ويقلي وياكل. اللي عنده normalement يروح l'abattoir يذبح ويجيبه معاه مذبوح ويقسم ولا ياكل ولا يمد. المهم تنعاد عليك ذبيحة، راك فاهم؟ c'est vrai صح. mais la majorité ما يديروش كيما هاك، même عنده دراهم يشري لحم يدخل دار ياكل و ça y est. c'est vrai واه. ايه كل واحد وكيف بلايص، كل واحد وكيف والله لا صاحبنا كلا شرا خروف مسكين، صدقوا يسمى صدقوا كامل كاع، والله شد روحو غير شوية. بقى عليه. والله العظيم ماني مريض اليوم مسكين، والله هو سلخ وحده تقسم قطع، والله العظيم ما انتوما صاحبي شنو كنتو ديرو؟ تاكلوا؟ ها؟ انتوما شنو كنتو ديرو؟ كيفاش كنا نديرو؟ فهمت؟ آه. ما فهمتكش. هو ذبح وسلخو كاع، وانتوما شنو كنتو ديرو؟ والله انا مريض، راني مريض انا، والله ماني منجم، رحت معاهم هكا بالسيف، والله غير بالسيف هكذا وخلاص، والله ما راني منجم. تسمى ذبح في داره؟ non ساكن في وسط الغابة. اه على بيها. ولا برا يبيعهم زعما، قال لي غير اليوم، قال لي ذبحت فايت 200. الله يبارك. اه. ايوا زعما فايت 200 كاع يقول ليها بسم الله ويذبح ولا غير يكور. والله ما عرفت، يذبح وحده وينوي على وحده ويدير لهم الاخرين فوتوكوبي ولا. قال فوتوكوبي، ويا على فوتوكوبي. اسمع انا ورده ما نديهاش. هذه الشيء اللي خرجت لي. ما باليش. والله خرجت لي بلاكه ما عرفتش كاش. ايه قالك فوتوكوبي، سيدي مقعود. Merci Marseille. انا مع سيدي مو دايما نخسر. هادي ما عندي والو، انا هادي اول جولة نديرها معاك. بصح انا مش ما نلعبش، زعما c'est pas ماشي صوالحي، انا ما نلعبش على بيها. اه. انا ما نلعبش، c'est pour ça. واه هادي ما كان والو، والله ما كان المرض، انا راه مكملني ماش طالبه عليا كاع، غير على جال الجماعة بغيت نقول لهم صحة عيدكم وصاي، قلت غدوه deuxième jour بزاف بعيدة. أو كيما ديرش راه مشات دير كيما دوك انا مع بلاصة ماني راني قاعدة ندور، دير live تكسر مع حبابك normal ما فيها والو. ايه. تعيا ترقد. واحد كي يكون مريض حاجة ما تكونش طالبه عليه. وحده عندي قالت لك عندك العين على بها فشلان. قسم بالله لا، راني مشي العين وبركة، مشي غير العين قولي لها وبركة. يحسبوه لاباس، يحسبوه لاباس لا بيه. والو. يحسبوه زوجة يا صايا، يحسبوه لاباس بيه. بلا والو يا بيبي شاب، بلا والو. تفرج تفرج، حال مادام على حاله، كاين رب الفوق، ماناش وحدنا في الدنيا. ابو غيث الله يسلكها ربي ان شاء الله، والله يسلكها الله تعالى. شابين نديرو معنا ما نديرو، الحمد لله. شكون هذا بوجمعه؟ بوجمعه الدهزاوي، بوجمعه مضاري نطلع انا وياه، بصح ما فهمتش علاش ماشي نقدر نبعث له، ماشي سيبني وماشي نسيبو، لازم دائما واحد بيناتنا يطلع. وهذا راه يقول لي بوجمعه راه مدابز، شو دخلني فيه انا؟ ما يدابش بوجمعه، non jamais يدابز بوجمعه. مش عارفه ما يكتبوا عندي بوجمعه راه مدابز. مدابز مع واحد قال لك. دابز ويموت خطنا، خاصنا شخط دخلنا ولا نقول هضره دفت لي. الله ان شاء الله. تقولوا له يا سيدي مطالبك سي راه مدابز يحا. يحا. لا، ما يدابش. oui oui c'est بركي ويبث الغير هكذاك ما يدابش. Après ça peut arriver, ça peut pas être حقروه ولا، mais bon دابز دابز. كان غيضتني هذيك الاخرى. ال colis هذاك اللي راح لنا. والله لا راح ذاك ال colis يا اختي، ما عرفناش كاع. والله راه غايدني، قال لي راح ال dépôt، صاي عباك وين يروح؟ يروح هذوك les colis perdus. وليد 27 ها. يروح هذوك les colis perdus. اه، وزيد كي برديتي ال talon كاع ما تقدريش تريكوبيريه. ديت لهم ورقه، ديتها لهم. شافوني، قالك بلي ton colis il est perdu. قلت له normalement ما يتودرش، normalement كي ما تلقاوش l'adresse رجعوا لي للدار ليا انا. C'est vrai. قالت لي je sais pas، c'est pas nous qui livre، ماشي حنا اللي نليفرو كاع منا من. والله لا غاضتني، قسما بالله لا غاضتني. قعدت نقول ربي هذاك السيد باش كتبتها له. واه معليش، مكتوب تاع ربي، معليش. والله لا ربي ما بغاش. الله بالك، معليش، اي كلشي بالمكتوب تاع الله. على كل حال يا الحمد لله كي راك بخير سيدي. الله يسلمك، الله يسلمك بيبي، ربي يحفظك، تعيدوا ما بالصحة. كانت كاينه حاجة كيما هكا نجمو نعاونو. على بالي، على بالي اختي العزيزة، على بالي، انا نعرف. فهمتني لين نجمو. واه على بالي، الله يحفظك العزيزة. الله يحفظك وصحة عيدك، ان شاء الله العام الجاي تكون ديال كوارتك وتكون في دارك. ان شاء الله، ان شاء الله، الله يحفظك العزيزة، ان شاء الله، ان شاء الله بيبيش. سلام بيبيش، صحة صحة اختي العزيزة.